فيلم سواق الأتوبيس بيورينا قصة حياة حسن اللي بيشتغل سواق أتوبيس الصبح وبيشتغل على التاكسي بتاعه بالليل عشان يقدر يصرف على مراته وابنه. لكن للأسف الأعباء المادية بتزيد عليه مع الوقت. مع ذلك مراته ميرفت متفهمة موقفه تماما، لكن الأمور بتتأزم لما بيعرف حسن إن مصلحة الضرايب بتهدد إن هي هتحجز على ورشة والده المعلم سلطان لو ما قدرش يدفع الضرايب المتأخرة عليه واللي بمبلغ 20,000 جنيه. الورشة بالنسبة للمعلم سلطان مش مجرد مصدر للدخل، لكن الإنجاز اللي طلع بيه من الدنيا، ولو خسره احتمال كبير يموت من الحسرة. عشان كده حسن بيحاول بكل الطرق إن هو يتفادى إن مصلحة الضرايب تحجز على ورشة والده. كاتب سيناريو وحوار الفيلم هو بشير الديك، اللي بيعرفنا تاريخ الشخصيات بهدوء وبسلاسة وبدون افتعال. زي كده لما نكون بنسمع اتنين بيتكلموا غير ما نقصد طبعا، ونعرف من كلامهم التاريخ الشخصي بتاعهم. هما مش قصدهم يعرفونا المعلومات دي، لكن احنا بنعرفها من الحوار ما بينهم، وده اللي بيحصل في الفيلم. ودي تعتبر حرفنة من الكاتب انه يحسس المتلقي ان هو اللي عرف المعلومات بنفسه، مش الكاتب اداهاله. حسن اللي بيصحى الساعة 4:15 عشان يروح شغله بتورينا كاميرا عاطف الطيب المخرج قد ايه هو مهتم بعيلته. الصورة اللي موجودة على الكومودينو، الطريقة اللي بيغطي بيها مراته بعد ما بيسيب السرير، بيورينا عاطف الطيب قد ايه حسن مهتم بعيلته وبيحاول يحميها بقدر الإمكان. حسن مش بس مسؤول عن مراته وابنه، هو كمان مسؤول عن والده ووالدته وأخته الصغيرة كوثر، اللي بنشوفها في لقطة زي كده وهي بتطلب مساعدته. الكاميرا بتعكس العلاقة ما بينهم، فنلاقي إن كوثر حجمها صغير في الصورة لكن حسن حجمه كبير. هو كمان في مكان أعلى بصريا لأن هي اللي محتاجة مساعدته وهي اللي بتعتمد عليه. مع ذلك حسن ما هواش شخص مثالي، بالعكس بنشوفه بيفقد أعصابه وبسرعة أكتر من مرة. كمان ما بيتفهمش موقف مراته اللي بتحاول تساعده ماديا، بيفتكر إن والدتها هي اللي حرضتها على التصرفات دي. كمان بيبتدي يحاول يبعد مراته عنه، بيفضلوا يتخانقوا، بيصعد الخناقات لدرجة إنه بيضربها. كل ده بيخليه يبان كشخص حقيقي مش مجرد رمز، وبيساعدنا كمشاهدين إن احنا نتعاطف معاه أكتر. شخصية ميرفت من الشخصيات اللي بتثري الفيلم. هي بتحب جوزها وبتحب ابنها طبعا، وعايزة توفر لهم أفضل حياة ممكن توفرها لهم، ومع الوقت بتدرك إن الأوضاع الاقتصادية اتغيرت وهي كمان لازم تتغير، فبتقرر إن هي تكمل تعليمها عشان خاطر تقدر تشتغل وتساعد جوزها في مصاريف البيت. للأسف جوزها ما بيتفهمش موقفها ده، وده بيحطها في مأزق. هل تسمع كلام جوزها بالرغم إن هي شايفة إن ده هيأثر على عيلتها بشكل سلبي على المدى البعيد، ولا تتحداه وتثبت له إن هي عندها حق؟ صعب إننا نحكم على ميرفت إن هي أنانية، لأن هي سبقت بالفعل وأثبتت قد إيه هي بتحب جوزها بإن هي ادته الصيغة اللي والدتها ادتها لها هدية عشان خاطر يدفع مقدم التاكس اللي بيشتغل عليه. هي عندها استعداد تضحي عشان خاطر أسرتها، لكن مش عندها استعداد تضحي عشان خاطر أسرة جوزها. الاختيار ده مش بيمثل اختيار شخص بس، ده بيمثل اختيار طبقة بأكملها. من المناظر اللي بنشوف فيها بيت ميرفت بنستنتج إن هما بينتموا للطبقة المتوسطة، بينما المستوى بتاع أسرة حسن بنشوفه بينحدر. ميرفت سبق ليها وإن هي عملت تضحيات، لكن تضحياتها ليها حدود. بنعرف مع الوقت إن عوني جوز أخت حسن هو اللي حرض حسن إنه يسيب الورشة ويتطوع في الجيش، مش وطنية من عوني لكن لأنه كان عايز يستفرد بالورشة وبأرباحها. كمان المعلم سلطان كان بيثق في عوني وما بيراجعش ورا. أول مرة بنشوف فيها الورشة بنلاحظ إن حركة الكاميرا وحركة الصنايعية بتدينا انطباع إن الورشة شغالة وفيها شغل كتير. عشان كده أما بيجي عوني يدعي إن مفيش فلوس يدفع بيها الضرايب المتأخرة، حسن ما بيصدقوش، وإحنا كمان بيبقى صعب نصدقه كمشاهدين لأن إحنا شفنا بعينينا غير كده. في المشهد ده بنشوف صورة لجمال عبد الناصر في الخلفية وقريبة من مركز الصورة، وده بيخلي ظهورها متعمد. مع حبكة الفيلم بيخلينا نربط ما بين اللي بيحصل للورشة والخصخصة اللي كانت بتحصل في الوقت ده.
زي ما الورشة هتتباع بالرخيص بعد ما المعلم سلطان يبقى مريض وما يقدرش يديرها بنفسه لناس ما يهمهمش الورشة في شيء، بالعكس هم عايزين يهدوها عشان يبنوا مشاريع يختنوا بيها أكتر ما هم أغنياء، ولا يهمهم حتى الصنايعية اللي شغالين في الورشة، واللي عاطف الطيب بيتأكد إن هو يجمعهم كلهم في لقطة واحدة عشان انت كمشاهد لما تشوفهم بنفسك متنساهمش. مع بداية الفيلم بنشوف حرامي بيحاول يسرق محفظة واحدة ست في الأتوبيس اللي حسن شغال عليه. المشهد ده بيأكد تيمة الفيلم اللي بتتكرر كل شوية، إن في ناس بتغتني بالسرقة والغش، واللي بيسرقوه بيسيب الباقيين مش عارفين يعيشوا. زي كمان أزواج إخوات حسن اللي بنشوف في الفيلم إن هم اغتنوا بالانتهازية والاستغلال، ومش مكفيهم كل ده، لأ عايزين كمان ينهبوا شقة عمر المعلم سلطان. وده اللي بيخلي نهاية الفيلم جميلة ومحزنة في نفس الوقت، لأنه بينتهي زي ما ابتدى، حسن لسه شغال على الأتوبيس ولسه في حرامية. صحيح هو في النهاية مسك حرامي وبيضربه انتقاما منه على كل اللي اتسرق قبل كده، لكن مسك حرامي صغير بيسرق محفظة أو شنطة، ممسكش الحرامية الكبار. وده اللي بيأكده بالصرخة بتاعته في نهاية الفيلم إن الصراع لسه منتهاش. الفيلم بيقدم شخصيات معقدة بنستكشفها من خلال سيناريو ذكي وتصوير أذكى. صحيح مش بالضرورة هنتفق مع كل اللي بيقدمه الفيلم، في ناس ممكن تكون بتفكر إن أيام عصر السادات كانت أفضل من كده بكتير، لكن الفيلم بيقدم أفكاره بشكل مرتب وبأسلوب جميل، وعشان كده يستحق في رأيي 8 من 10. وانتم ايه رأيكم في نهاية الفيلم؟ شايفينها نهاية حزينة ولا نهاية سعيدة؟ مستنية أعرف رأيكم في الكومنتس، ولو عجبكم الفيديو افتكروا تعملوا لايك وشير. يومكم سعيد.